هلا أنا بالشعلان ودلوني على محلات كرواسون، بس أنا ما بعرف وين. يلا ندور مع بعض. يا الله، أنا شايفة كلهم محلات لبس، ما في محلات أكل أبداً. معقول أهل الشام عملوها فيني؟ والله قلن هالعادة قبل بيدلوا غلط. كيفك أمجد؟ أنا بالشام وأنا بالشعلان، ميرسي. ففي عالم دلوني على محلات كرواسون، قال طيبة كتير، بس أنا ما بعرف. معقول عملتوها فيني انتو أهل الشام؟ بتدلوا غلط؟ أنا بالشعلان. ايه يلا يلا ناطرتك، يلا bye bye. شو معايا؟ تأخرت. طيب هي جاي. يعني لا بتدلوني صح ولا بتعطوني مواعيد صح. طيب انت شو جاب عليك؟ قولي لي. جاي على بالي كرواسون كتير كتير. تعي نشوف. هلا في أكثر من محل، تمام؟ ايه خلينا نشوف. هلا هذا بالشعلان بيقولوا عليه ظريف. يلا نجرب. تعالي. شو بتحبي معايا انت، جبنه ولا شوكولا؟ جبنه. جبنه؟ هي كل هي اعطيتك الجبنة. يلا. قولوا والله اهل الشام. طيبة، لا تقولي لي. شو بقى؟ كثير عادية. كثير طيب ها؟ ما عجبتك؟ عن جد طيبة، شو بقى؟ والله مو طيبة. انتو يا جماعة أهل حلب مأنفين كثير. مو عاجبينك أهل حلب؟ والله والنعم منكم. تعالي نشوف غيره. رح آخذك على محل ثاني. يلا. والله انتو ليش هيك أهل حلب بتتأنفوا كثير؟ أكلاتنا طيبة. على راسي. مو بتعرف إنه نحن شاطرين بالطبخ كثير؟ اي والله. جاي من حلب مشان تذوق الكرواسون. بدنا وحدة جبنة ووحدة جبنة ووحدة جبنة. تنتين جبنة. يعني تنتين جبنة. أنا بدي شوكولا. هلا بدنا نجرب هدول. سخنين؟ بدنا نشوف. باردين. هلا هي مبين عليها عن جد طيبة. بس باردة كأنها. هي باردة أطيب بتجي. لا. لكن على المعدة ما بتجي سخنة. أنا ما باكل هذا هيك. شو ما بتاكلي؟ باكلها من النص. يا الله انتو وحياة الله. ها. يا عيني يا عيني على الدلع. مو طيبة. شو مو طيبة؟ أبداً مو طيبة أبداً. معايا؟ كثير عادية. بس اعطيني 4 كرواسونات كل شوي. هلا بعطيك حقهم، بس مو طيبين. طيب مش بتاخذني على محل طيب؟ مو طيبة؟ انت من طيب احضري. كيف نعمة الله بالأرض ها؟ طيب طولي بالك، دوقي من تحت بركي بتجي أطيب. أكلتها من النص، أطيب الشيء هي. والله طيبة. كان طيب، وحتى بدي إياها سخنة، أنا هي مو سخنة. طيب بعدين طلعت وزايتة. امشي لنشوف. ها دقيقة شوي. ها خير حطهم هون، عم سمع لك اياهم هاي. هلا ليك رحنا على اثنين. رح اخذك على ثالث ثابت لازم يكون. ثالث عن جد معروف بكل الشعلان، اطيب الشيء. طيب يلا تعالي. هذا عن جد عن جد عن جد كثير طيب. مرحبا يا روحي، في كرواسون طيب؟ سخنة. سخنة. بدنا تنتين شوكولا. لا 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 عفوا عفوا، تنتين جبنة. يا لك اقتل حالي أمجد. ايه نسيت والله نسيت. يا عيني يا عيني. جاي جبنة مبينتها wow. اوه wow. ايه ايه من الأول يا جماعة جنني. هلا بقينا ناكل بانزان مزقزق باللبن. شو اسمه؟ ما أنا بانزان مزقزق باللبن. شو بتقولوها؟ متبل. مدبل؟ متبل. عبوس الله أنا. طيبة. بس والله طيبة. طيبة طيبة. هذا معروف. ايها من الأول بدي آكل. ايدك عن قطعتي. أنا سريع بالأكل. لا تخليني آكل بسرعة، أنا ما بحسن آكل بسرعة. إن شاء الله صحة وهنا يا رب. سخنة طيبة طيبة طيبة. عقولة أهل الشام، الله يبارك لك. أشو؟ الله يبارك. شو؟ ليش عم تقلدني؟ أنا بحب حكي الحلبي عن جد. يعني ما بتتمسخر؟ لا لا بالعكس. يا جماعة عن جد كثير طيبة، عن جد كنت كثير مشتهيتها، مشتهيتها سخنة. هلا رواق. فتك ولا ما فتك؟ فتتني. طيب.